خامس يوم. مرحبا، أنا ليلي. رمضان كريم. نسيت. أول شيء قسم حلويات. عشان تشتري. مشروبات. ايش لقيتي؟ لقينا شنط عيد. كنا يشربوا من زمان، كنا يشربوا من زمان. لقينا مشروب. أشياء. ما تبي في رمضان حليب وشاي وأشياء؟ احنا بس نشرب فانتو. بس نشرب فانتو؟ لا نشرب. خلينا نروح نشتري أشياء العيد، مو أشياء العادية. رمضان يا ماما. فهد ما اختار شيء. هذا أحسن. يلا يلا يلا. خلينا. هذا لرمضان يا ليلي. هذا كل رمضان. أنا أتفه، أنا أتفه. أنا أتفه، أنا كل، لا، لا. ليلي. أنا كنت أبغى تفاحة. أنا كنت أبغى تفاحة. شاطرة ليلي. ايش موجود هناك تحبين؟ تعالي. والله كنت أنا تحبي هذه كيري؟ كنت أنا، إيش اسمها؟ كوكي؟ كوكي ياكلها كل يوم. كنت انت كوكي تحبي تاكلي؟ احنا اكلنا أربع مرات بالسمنة دي بدون ما تعرفي. من ورايا؟ أنا وانتي كنت بآكل بس شفتها دموعها وكنت شاركتها. كانت تبكي البسة، شفتي دموعها قالت تبى كيري وأعطيتيها من ورايا كيري. ايه، بدون ما تعرفي. تأكلي البسس مش عشان تحبيها، صح؟ عشان تأكلي البسس عشان تحبيها؟ أكلها وأحبها. أشوف. وريني. شوفي يا ليلي فوانيس رمضان. جسم قطة. هذه. هذه نايمة هي وأمها. وهذا إيش يا ليلي؟ هذا إيش؟ ثعبان. حبيتيهم؟ ماما، نفسي اشتري هذا وهذا. فانوس صغير، أشوف. سويتي يا ليلي؟ نفسي اشتريهم الاثنين. الاثنين. جيب اثنين من ده. كانوا بالكم. كانوا في اثنين. ليه يا ليلي ترمي كده؟ غلط. هذه حلوة والله. سوينا مكرونة. حطيت مكرونة. دي؟ نعم، جميل. شاطرة. هذه يا ليلي اللي حطيتيه. رز. رز؟ أي جبنة؟ نسيت. هذه مدفع لها بالشوكولاتة. بالشوكولاتة حبيتي؟ هاي انتي دايما تحبيها يا ليلي؟ أشوف. انتي الأغراض مفكة حقك يا ليلي؟ لا بأس. تبي فراولة؟ يلا طيب. أي وحدة يا ماما؟ أكبر منها أربع. واحد، اثنين، ثلاثة، بس واحد. أربعة، الاثنين. نحن ناكل نتصور. عشان ايش؟ عشان تسوي السمبوسة. شاطرة. خمسة، واحد. لقيناه، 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 لقيناه. وي! أنا كنت أفكر فيها. إيه. هذا شفته بإعلان. بإعلان؟ إيه. شطورة، شاطرة. ايش؟ هذه يحبها. ليلي ما تحبها. الكيك. ليلي تحب الكيك. خلاص شيلي اللي طاحت. خلاص شوفي سعره. وريها يا فهد كيف حتشوف سعر الأغراض. شوفي الخط هذا. يلا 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 سريع. الليزر تحطيه على الخط. أبغى أشرب كل شيء، بشرب عصيري. أنا مرة عطشانة. شاطرة، تجي تشربي وانتي جالسة صح؟ باليمين، باليمين. راح أغسل الجراثيم. رتبتي تلبسي جاكيت فهد؟ والله ولد. ربع. ما كنت عارفة إن إحنا رايحين مول. يلا شوفي كيف تلبسي. دفيتي؟ قلتي لفهد شكرا؟ شكرا فهد. ايوه يا فهد شيلها. الحين يا كمان. ايش عجبك يا ليلي؟ عجبتك النحلة؟ أنا حبيت النحلة. صارت البلوزة يا ليلي فستان. تعالي. كنا لبستها عشان لبستها. صارت فستان. للأسف أنا تمام. ما تعرفي؟ أنا بجيبه بس طول. كمل كمل. خلاص. أنا لمن إلى اللقاء. انتهى.